اليوم البنات بغيت نخدم الشباكيه، عندي كوموند وقلت نصورها معكم. هذه عندي الشباكيه اليوم بلا لوز، غير بالجنجلان، يعني شباكيه عاديه. بالنسبه للمقادير انا كنحتاج هنايا كيلو ديال الدقيق الفورس اللي كيكون مغربل. انا كندير كيلو وكنزيد دائما فوق من داك الكيلو تقريبا 150 غرام ولا 200 غرام. هذيك 200 غرام كتمشي في الكسور باش كيبقى لك القياس ديال 3 كيلو ديال الشباكيه نيشان. يعني كل كيلو ديال الفورس كيعطيني 3 كيلو ديال الشباكيه. غادي نحتاج في النواشف، هنا عندي 2 معالق مخلطه ما بين نافع وحبه حلاوه اللي سخنتهم فوق من البوطه وطحنتهم وغربلتهم. بالنسبه لهاد النواشف كلشي خاصو يكون مغربل باش لا بديت كنطلق الشباكيه ديالي في الوراقه ما تقطعش معايا وتشبك ليا زوين. هنا قلنا 2 معالق، يعني معلقه كبيره ديال النافع ومعلقه كبيره ديال حبه حلاوه. عندي هنايا دائما في النواشف عندي زلافه ديال الجنجلان اللي سخنته فوق من البوطه وطحنته وغربلته. ها هو راه مغربل الجنجلان. الا كنتو بغيتو ديروا الشباكيه باللوز كندير كاس عنبه ديال الجنجلان وكاس عنبه ديال اللوز كنخليه خضر، كنمسحو فقط وكنطحنو مزيان وكنغربلو. المقادير ديال الشباكيه راه عندي ديجا في واحد الفيديو محطوط في القناه. المهم قلنا هنايا زلافه ديال الجنجلان، يعني بحال عوضت داك الكاس ديال اللوز بالجنجلان. عندي هنايا في النواشف دائما غادي نحتاج المسكه. انا هنا دقيتها مع الملحه، يعني ديك القبصه ديال الملحه دقيت هنايا المسكه ديالي وغادي نغربلها كذلك. عندي هنا واحد الحكه ديال الكوزه اولا جوزه الطيب. غندوز للسوائل اولا غنبقى دائما في النواشف. غنحتاج خماره ديال الحلوى، انا هنا حيت كناخذها بالعبار، يعني غنحتاج ساشيه من فئه 7 ولا 8 غرام. عندي هنا في السوائل غادي ندوز للسوائل. عندي صفار بيضه، عندي كاس ديال مزهر درت فيه 2 دويمات ديال الزعفران. الناس اللي ما كيعرفوش دويمه، هذه ضامه ديال الزعفران، اولا اللي عندها الزعفران الحر تقدر تلوح واحد رشيشه ديال الزعفران الحر، كاين اللي كيدير الملون كذلك. عندي هنا كاس ديال الزيت، عندي كاس ديال الزبده مذوبه كنطيب الزبده حتى كيتحيد من هذاك الحليب، وعندي نص كاس ديال الخل. هادو هما المكونات اللي غنخدم بهم الشباكيه. نقطه اخرى بالنسبه للمزهر، انا كنخدم هذا الروح ديال الزهر كناخذو، راه كيتباع عند اللي كيعطيك الفاني وكيعطيك راه عنده الروح ديال الزهر. هذا كيتقام اقتصادي بالنسبه للبنات اللي باغيين يخدموا الشباكيه ان شاء الله على طول هذا الشهر الكريم. هذا الروح ديال الزهر. عندي هذا النص ديال القرعه كنديرها في اطرو ديال الماء، يعني كناخذ الماء، ها هي كتعطيني قرعه، كناخذ الماء يكون غليان كنديرو في قريعه وكنخوي عليه نص. هذه كناخذها ب10 دراهم، يعني بحال كل 5 دراهم كيعطيني اطرو ديال المزهر. وراه البنات الكو ديالو كيجي رائع في الشباكيه لانه هذا الروح ديال الزهر، وبحال انت كتخليه شويه الجهد ديالو في داك الاطرو ديال الماء، يعني راه كيعطي واحد المذاق رائع. غادي ناخذ القصريه ديالي وغادي ندير فيها طحين. غادي ندير النواشف كاملين هنا، غادي ندير النافع، غادي ندير الجنجلان، غادي ندير المسكه، نغربلها باش ما تبقاش هي. هاد الكميه ديال المسكه انا عيني ميزاني ندير تقريبا قياس واحد معلقه صغيره. هنا معاها الملحه، يعني هذا الشيء راه غادي يقدر يقطع ليا هذه الشباكيه ديالي في الوراقه. غندير واحد الحكه ديال الكوزه، وغادي ندير خميره اولا خماره من وزن 8 غرام اولا 7 غرام حتى هي غادي نغربلها. وغادي نزيد السوائل، نخلط هاد النواشف. بالنسبه للبنات لهاد الشباكيه انا كنحسبها ب50 درهم الكيلو. 50 درهم اللهم لك الحمد، راه فيها الخير والبركه.
بالنسبه للعجنه ديال هاد الشباكيه كنحسبها ما بين 3400 3600 يعني على حسب الكريانه وصافي. غادي ندير كاس ديال الزيت، قلنا كاس ديال الزبده، نص كاس ديال الخل. دائما اللي بغات تخدم البنات تحط تحط قدامها كلشي باش حتى حاجه ما تنساها، حيت الا ما حطيتيش قدام كلشي ضروري سبحان الله العظيم كتنسي شي حاجه. انا شحال من مره نسيت الخل، واهم حاجه في الشباكيه هو الخل. غادي ندخل هاد السوائل مع داك الكيلو ديال الطحين وغادي نشوف الا خصني الماء غادي نزيد رشيشه ديال الماء غير من الروبيني، الا ما خصنيش الماء غنكتفي فقط بهاد السوائل غندخلهم. هذه هي العجينه، انا دخلت فيها هاد السوائل كاملين. اذا غادي نزيد هنا شويه ديال الماء باش غادي نكمل الجميع ديال هاد الشباكيه. وانا نسيت اهم عنصر، انا باقي كاع ما سكت، يعني يلا قلت لكم اي حاجه خاصكم تحطوا قدامكم كلشي، وانا اهم عنصر في الشباكيه نسيته. نسيت البنات القرفه اهم حاجه في الشباكيه هي القرفه، استسمح. غادي نزيدها وغندخلها وغادي نجيب الماء كيف ما قلت لكم من الروبيني وغنكمل العجن ديال الشباكيه. غنبدا نخوي وانا كنخلط وغنحاول باش ما نجريهاش، حيت الا مشات تجرت معاك الشباكيه اولا مشات تجرت ليا العجينه غتمحنك في الشباك من بعد. غيصعصع لك، غتبقاي كل ساعات مضربه معاها كتلصق وانتي كتجبدي فيها وهي كتلصق. اللهم خليها من الاول قاصحه، لان ملي غتخليها ترتاح المفعول ديال الزبده والزيت بحال كيبداو يطلقوا كيبداو يرخيو ديك العجينه. المهم انا غنبقى معاها حتى تجمع ان شاء الله. غنبقى نزيد شويه بشويه الماء غنقول لكم بالضبط شحال زدتها ديال الماء، ودائما راه على حسب فورس ديالك واش كيشرب ولا ما كيشربش. انا هاد المره راه بدلت الطحين درت موني، واخا ما كيعجبنيش نخدم به حقاش كيشرب هو الماء. هذه هي العجينه ديالي هانتوما كتشوفوا انا جمعتها هنا مزيان. القياس اللي دخل ليا ديال الماء البنات، دخلت كاس ديال العنبه الاول والكاس الثاني بقى ليا منه ربع، يعني بحال قلتي 2 كيسان لارو. ودائما كيف ما قلت لكم الاخوات على حسب الطحين ديالكم واش كيشرب اولا ما كيشربش، يعني الماء كتبقى عينك ميزانك. ضروري العجينه ديالي تكون ثقيله اولا تكون قاصحه، وانا راه ما كنديرهاش في العجانه حيت تقدر تخسرها. كنجمعها هكا، انا ما كندلكهاش بزاف وكنديرها على شكل كرات، وكنخلي الكرات ديالي حتى كيرتاحوا تقريبا واحد نص ساعه، وكنطلقهم بحال غنورق هذه لاباط فويتي ماشي تماما، وانما كنطلقهم وكنخليهم يباتوا ولا يضلوا ولا ديريهم ديك الساعه. يعني العجينه ديالك ما تخافيش منها واخا تجلس حتى يومين، ما فيهاش الخميره معجونه ما كتخسرش لك، بالعكس باش ما تشبكات وبقات تنشف كتجي في القليان مجعبه وكتجي شاربه الزيت. اللهم لك الحمد. انا هذه هي طريقتي شحال من عام كنخدمها كتجيني زوينه، واللهم لك الحمد. كتلقى زعما استحسان من عند الناس وكيطلبوها ليا هكا في هاد المناسبات الرمضانيه وفي غير هاد المناسبه. يعني غنخليها ترتاح، غنغطيها بشي ميكه ونخليها ترتاح. عاد ندوز نوريكم الطريقه ديال التوراق البنات. من بعد ما كترتاح ليا العجينه انا غنوريكم الطريقه باش غنخدم معكم غير وحده ولا جوج. كنطلقها انا، هذه هي الطريقه باش كنخدم، كتجيني ساهله وكنطويها وكنعاود نطويها. غادي نعاود نطلقها. انتم شفتوا راه كطاوعكم في الخدمه، يعني ما تخافوش منها. غادي نطوي ونعاود نطوي ونحط. ها الاخرى نفس الطريقه غادي نطلقها وغنكمل الكميه ديالي كامل اللي عندي
ديال هادوك لي بول كاملين اللي عندي. هذه هي طريقتي انا باش كتجيني اللهم لك الحمد مجعبه من الداخل وكتجيني شاربه العسل وكتجي مورقه. غادي نطوي، غادي نعاود نطلق، وغادي نطوي. كيف ما قلت لكم غنستمر حتى غنكمل هاد الكرات كاملين اللي عندي، وغندوز باش نوريكم التشبيكه اللي كنخدم بها. اولا التشبيكه راه ساهله ماهله، ما تخافوش منها. نحاول ان شاء الله ندير لكم شرح مبسط للتشبيكه. راه ما عنديش انا شي تشبيكه يعني معقده، والتشبيكه اللي كيديروا اغلب الاخوات يعني شحال من فيديو كيتحط في اليوتيوب راه لا بليبار ديال الشباكيه كتكون تشبيكه وحده، كل وحده وطريقتها في الخدمه، وكل وحده والتشبيكه اللي كتعجبها. بالنسبه للتشبكه البنات، انا هنايا طلقت العجينه ديالي في الوراقه النمره ما قبل الاخيره، كنبغيها شويه رقيقه، ما كنبغيهاش انا غليظه. مهم كندير 4 ديال اولا عفوا 5 ديال الاشريطه لداخل، 1 2 3 4 5، وفي السادسه كنقطع. المهم غادي تعطيني هنايا 6 ديال الاشرطه، غادي نجيب هاد الجوج الاولين غادي نحطهم فوق من هاد الجوج الثانيين، وغادي نقلب وغناخذ هاد الجوج الاخرين غادي نحطهم فوق من هاد الجوج هكا. غنقلبها وغنجيب هاد الولينه مع هاد الودينه غنعقدهم مزيان، وغادي نخشي هاد الاصبع هنا وغادي نحاول نحلها. هانتوما كتجيني مورده من الداخل. هذه هي طريقتي انا في التشباك. غادي نعاود وحده اخرى، قلنا جوج فوق جوج، ومن التحت غنحط هاد الجوج، غندير هادي مع هادي وغادي نحل على هاد الشكل، وغادي نجمع هاد الجنيبات. الا بانت لكم العجينه غليظه تقدروا تحيدوهم تقطعوهم، بانت لكم العجينه رقيقه انا راه كنتنيهم تمنيت. دائما جوج فوق جوج، وهاد الجوج من هنا كنستمر حتى كنكمل هاد الكميه اللي عندي كامله. وانا دابا راه كنخدم في الليل، وغادي نبيتها ان شاء الله في العسه، غادي نبيتها حتى الغدا ان شاء الله في الصباح عاد باش غادي نقليها بحول الله. وما كنخاف منها ما والو، لانني ما عنديش فيها الخميره معجونه، هي اللي تخافي منها. هذه هي طريقتي. هانتوما كتشوفوا راه كتجي رائعه في المنظر وما كتجيش كبيره. حاولي تصغريها باش يجيوك الحبات كلهم قد قد. كيف ما قلت لكم انا غادي نقليها وغادي نعسلها. الطريقه ديال القليان والتعسال راه معروفه بالعسل اللي ديجا حطيت لكم في القناه. كنتمنى تكون الطريقه مفهومه، وشكرا على حسن المتابعه.